السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب دايما بخير. فيديو النهاردة سهل وبسيط جدا. زي ما انتوا شفتوا من عنوان الفيديو هنشتغل اير سيفر او ماسك الكمامة بغرزة سهلة وجميلة، وهي غرزة الصدفة. زي ما انتوا شايفين انا معايا الخيوط اللي انا هستعملها ليس كوتون جولد، خيط لذيذ جدا في الشغل، كمان في نسبة قطن. انا بحب الشغل بيه جدا، للناس اللي سألوني كمان ما بينزلش لون خالص. وهستعمل معاه مقاس ابرة مناسب للخيط ده او لسمك الخيط ده، وهو مقاس 3.5 مناسب جدا للسمك ده. لو انت حابة الغرزة تكون اضيق هتصغري الابرة وهتستعملي ابرة مقاس 3. وكمان معايا زي ما انتوا شايفين البقر الالوان ده لخياطة الزراير اللي انتوا شايفينها قدامكم دي في الاير سيفر. يلا نبدأ مع بعض على طول مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنعمل الدايرة السحرية. احنا مش هنعمل عقدة البداية هنا، والناس اللي ما بتعرفش تشتغل الدايرة السحرية ممكن تعملي 4 أو 5 سلاسل وتقفليهم على بعض. بس لو انت بتعملي الدايرة السحرية هيكون افضل، علشان تلمي الدايرة بعد ما تشتغلي جواها بطريقة كويسة وما تكونش الدايرة واسعة منك. اول حاجة صباعي اهو، بصوا، وهلف لفتين، ادي لفة وادي التانية. مجرد ما يوصلوا الاتنين لكده هقوم ماسكاهم وشايلاهم من على صباعي اهو. بصوا هي مفتوحة اهي، شايفين المنظر؟ وبعد كده همسكها كده مع بعض وهدخل جوه الدايرة نفسها وهسحب الخيط وهقفل عليهم بغرزة. تمام اهي الدايرة اتقفلت معايا، فيها لفتين واتقفلت معايا. بعد كده فوق الغرزة اللي انا قفلت بيها هياخد 2 كمان، بقى معايا كده 3، هعتبرهم اول ارتفاع في الغرزة دي. بعد كده هلف الخيط على الابرة وهنزل جوه الدايرة او جوه الفراغ الواسع ده، وهشتغل 3 عمود بلفة. ادي اول عمود، هلف الخيط تاني وهنزل وهسحب من 2 في 2، ادي العمود التاني بعد الارتفاع، وبعدين كمان عمود، بقى معايا 3 عمود جنب الارتفاع. بعد كده هاخد غرزة او سلسلة بعد العواميد دي، وبعدين هلف الخيط تاني وهنزل جوه الدايرة او الفراغ الواسع. انا لسه ما بدأتش ألمها اهو، وهشتغل 4 عمود بلفة كمان. 1 2 3. تمام، وادي رابع عمود. تمام اهو الدايرة اهي معايا فيها 3 سلاسل ارتفاع ووراهم 3 عمود بلفة، وبعدين اخدت سلسلة، وبعدين اشتغلت 4 عمود بلفة في نفس الدايرة الواسعة اللي معايا. هسحب الخيط شوية كده بس على ما المها، وبعدين هبدأ ان انا اقفل الدايرة بالراحة كده اهو. شديها علشان تقفل معاكي. بصوا قفلت ازاي. بعد كده هننضفها بإبرة التنظيف اهو، وهنثبتها كمان، علشان من يعني اصعب الحاجات اللي ممكن تقابلك في شغل الدايره السحريه ان انت لو قصيتي الخيط قريب من غير ما تنضفيه الدايره هتفك معاكي والشغل هيبوظ منك. فلازم تسيبي مسافه علشان بعد كده تنضفيها وثبتي الخيط كويس جدا. تمام اهو المنظر معايا بقى كده، ارتفاع 3 عمود وسلسله، وبعدين 4 عمود في نفس الدايره اللي انا قفلتها. بعد كده هاخد 2 سلسلة ارتفاع، ادي سلسلة وادي التانية، وبعدين هلف القطعة اللي في ايدي الناحية التانية. تمام، بعد 2 سلسلة ارتفاع همشي على طول للسلسلة اللي انا كنت عاملاها في النص، اللي هو الفراغ اللي بين ال4 عواميد وال4 عواميد التانيين. في فراغ اللي هو السلسلة اللي في النص دول، هدخل جواهم وهاخد غرزة منزلقة. تمام، وبعد كده هاخد سلسلة 2 3 سلاسل ارتفاع، وهشتغل في نفس الفراغ، هشتغل في نفس الفراغ 3 عمود بلفة جنب الارتفاع. 2 وادي العمود الثالث، اوسع لنفسي كده اهو. بعد ال3 عواميد هاخد سلسلة كمان وهلف وهنزل في نفس الفراغ اهو، وهشتغل كمان 4 عمود بلفة، لان انا بحسب هنا ال3
سلاسل ارتفاع انا بحسبهم عمود كامل. 2 وادي العمود الرابع. تمام المنظر اهو. بعد كده هاخد سلسله التانية اهو. ريحي ايدك وانت بتاخدي السلاسل دي عشان ما تشدش منك والقطعه تكون قافله على بعضها كده ومش مرنه يعني. بعد كده هتلفي وهتروحي على الفراغ. برضو دايما شغلنا كله هيكون، انا محتاجه قطعه مستطيله، شغلنا كله هيكون في الفراغ ده. تمام ادي جوه الفراغ اهو. بعد كده الارتفاع بتاعي 3 سلاسل، وفي نفس الفراغ بعد الارتفاع 3 عمود بلفه. 2 وادي تالت عمود، وبعدين سلسله، وفي نفس المكان بشتغل كل العواميد في مكان واحد. هشتغل 1 2 3 وادي رابع عمود. لو لقيتيهم طبعا جنب بعض قوي او المكان مش مظبوط انت اظبطيهم كده. بعد كده اهو 4 عمود في كل جنب وبينهم سلسله، بحسب الارتفاع عمود تاني هفكرك. بعد كده ادي سلسله وادي تاني سلسله زي ارتفاع كده في الاول، علشان لما الف القطعه اجي في الفراغ اشتغل الحته دي كاني انا مشيت فوق الغرز، بس انا اخدت 2 سلسله وهروح على الفراغ مباشره على طول اهو. تمام الارتفاع بتاعي، وهكرر نفس الشغل اللي انا عملته. الارتفاع وجنبيه 3 عمود، وبعد ال3 عمود باخد سلسله وبعدين 4 عمود كمان في نفس الفراغ. ادي اهو، وادي السلسله وبعدين ال4 عمود. بعد كده 2 3 4، ومجرد ما بخلص ال4 عواميد دول باخد السلسلتين الارتفاع عشان الف الشغل وابدا اشتغل على الجنب التاني. انا هفضل اشتغل بنفس الشكل ده في الفراغ ده لحد ما اوصل للطول المناسب. كمان حابه افكركم احنا بناخد الطول ازاي لوصله الكمامه. احنا بناخد الطول بنقيس من الودن من ودن للتانيه، وبنقلل حوالي 4 أو 6 سنتي حسب طبعا ما انت حابه الكمامه تكون مشدوده ازاي، بتقلليهم علشان بعد كده لسه هنركب الزراير وهنوصل للطول. طبعا في ناس بتحبها طويله علشان الكمامه تكون مريحه، وفي ناس بتحبها قصيره، فطبعا انت تعملي الطول المناسب ليكي حسب ما انت شايفاه. انا بعملها بقيس من الودن للتانية. طبعا مش هقدر اقولك كام سنتي طبعا، لان المقاس بيختلف من شخص للتاني، سواء هتعملي الكمامه لشخص صغير طفل يعني او سن وسط او حد كبير. انا هكمل بنفس النظام ده، هشتغل القطعه لحد ما اوصل للطول المناسب وهرجع لكم علشان نشوف الخطوه اللي جايه هتكون ايه. تمام كده انا وصلت للطول المناسب ليا اهو. انا مش حباها طويله قوي، هي في حدود 15 سنتي تقريبا. انا اشتغلت 10 صدفات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 صدفات بالظبط. مش حباها تكون اطول من كده طبعا، والعرض بتاعها مناسب جدا. خلاص دي اخر غرزه اشتغلتها، هنهي الخيط خلاص كده. تمام، وهبدأ ان انا انضف القطعة بإبرة التنظيف. يفضل ان انت تستعملي إبرة التنظيف المعدن اهو. هتنضفيها تمشي بين الغرز. اهم حاجة وانت بتنضفي القطعة دي في البداية كده اللي هي الدايرة السحرية اللي كنا اشتغلناها مع بعض، تعملي عقدة كده بسيطة علشان الدايرة بعد كده ما تفكش منك. يعني عقدة بس صغيرة كده، وبعد كده تمشي بس كده. استحالة ان هي تفك. طبعا انت ممكن تثبتي الزراير اللي انت هتثبتيها لو هي الفتحات بتاعتها واسعة، ممكن تثبتيها بالخيط ده لو ابرة شوية ارفع من دي. انا هستعمل زراير شوية وسط، فالابرة دي مش هتعدي من الفتحات بتاعت الزراير، فانا هداري الخيط وهخيط بخياطة بإبرة خياطة عادية. بعد كده الخطوة اللي جاية معايا الزراير، هبدأ ان انا اركبها إبرة خياطة عادية وخيط خياطة قريب من الخيط اللي انا شغالة منه
علشان تكون الالوان ماشيه مع بعضها. وزراير تختاري طبعا الشكل المناسب ليكي. وهبدا ان انا اثبت كل زرار في الطرف، يعني هثبت زرار في الطرف ده وهثبت زرار في الطرف ده. ده الشكل النهائي اللي وصلت له القطعه زي ما انتم شايفين بعد ما ركبت الزراير. اهو شكل الغرزه جميل جدا، القطعه سهله جدا ما بتاخدش وقت. اهو هي الغرزه نفسها كمان سهله، وعملت منها كمان الالوان دي اهي، وكمان الالوان دي بقطن سميك شويه علشان كده حجمها اكبر من التانيين اهو. اتمنى ان شاء الله ان هي تكون عجبتكم وان انتوا تنفذوها بمنتهى السهوله. هستنى رايكم في التعليقات. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، ولو لسه بتشوفوني لاول مره وما عملتوش اشتراك دوسوا على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان فعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.